فرشه مال اسنان، بس مو فرشه، فرشه مال اسنان، بس شنو هاي؟ فرشه الاسنان الحديثه، يعني بعد ماكو ذيك الفرشة القديمة اللي تاذي اللثه، اللي تسوي نزيف باللثه، اللي يعني تدمر لك اللثه. هاي فرشه الاسنان الحديثه، هاي تشتغل عبارة عن شحن، طبعا جهاز يشتغل على الشحن وبيها بطاريات داخليه. الظاهر اكو ماطور بداخلها، فمنها نضيف لها المي من ورا وتنظف الاسنان بالمي، يعني توصل للبكانات الضيقه وكذا وتنظف لك الاسنان وتعقم لك الاسنان. شوف لي اياها استاذي، هاي ال wire مالتها، هاي طبعا قاعدة تنفتح من فوق بالچيس مالتها، ما نزعنا الچيس للنظافه. منها تفتحها، شوف لي اياها استاذ، الصناعة مالتها Germany. تفتح هاي الفتحة من هنا، تفتحها من ورا، تدير لها مي وتشتغل عندك على الشحن. طبعا تدوس هاي الدقمه تدفع المي، وهاي الظاهر شو اسمه يعني مودات، هذني يسموه المودات. كلش حلوة استاذي، فرشه اسنان حديثه. سعر القطعة 17,000 وتوصيل 3000 إلى جميع المحافظات. للحجز اكتب رقمك وعنوانك وثاني يوم توصل الطلبية. أهلا وسهلا بكم.